أما العراقيين فهم حساسين زيادة عن اللزوم. نقول في قرار من الاتحاد الدولي يقول ممنوع اللعب في العراق. تدرون هل دول الخليج تقدر تروح ضد قرار الاتحاد الدولي؟ بيعاقبها وبيغربلها. ثانيا احنا مو بقلوبنا قوية مثل العراقيين. اللي شافوا قنبلة قالوا ما عليه الا قنبلة، اللي شافوا سيارة مفخخة قالوا ما عليه الا سيارة. احنا ما نقول كذي، احنا نخاف ولا نخاطر بروحنا. وبعدين لاعبين هو عيال ناس، من يوديهم في الضغبرة والغربال؟ لا بس هم قالوا لك مش المنطقة اللي فيها بعد الشيء، هم قالوا ان هالمنطقة اللي بيودون اياها البصرة ما فيها مشاكل. وكان يجون اللي في بغداد ويجون يسيرون علينا ويحطون لنا سيارة ولا يحطون، لا نخاف.